رحلة البحث عن ألذ سيخ شاورما شامية في الأردن. وباسل ما صدق خبر، اجانا عند نور الدين بمرج الحمام وجبنا هال order ويلا نجربه. وفي عندهم وجبة اسمها الخراطيش، 5 خراطيش، هاي نفسي انزل على الشام بس عشان اجربها. بتكون خبز شراك، المتومة، المخلل، شرحات الشاورما، بعد هيك بنحط عليها دبس رمان وبتندع. وشوفوا لي جمال وجبة الخراطيش هاي مع حبشتكناتها 3.5. وشوفوا ما شاء الله كيف ملدوعة ومقحمشة. وبنقول بسم الله. عن جد بتشهي. واجا دور وجبة الحلبي، هاي سعرها مع ال service ب 3.75، وهاي هي الحلبي وهيك حشوتها. ونفسي اعرف مين اللي سماها حلبي. على قد ما اليوم كنت منكد، الطعم الشاورما عندهم نساني كل الزعل. وجبة عربي عادي سعرها دينارين. يا جماعة الخير، بقشرة السيخ اللي عن جد بتجنن، بس في عتب، عتب واحد، انه عن جد المعدة لو بتكفي كان طلبت الدجاج الشواي، دجاج شواي على الطريقة الشامية، عن جد منظره بيفتح نفس. والحمد لله، الله يديمها من نعمه ويحفظها من الزوال. واليوم اكتشفنا سيخ شاورما شامي عن جد زاكي ومرتب. نور الدين موجود حصريا على تطبيق اشيائي، اطلبوا منه. صحتين والف عافية. ولا تنسوا تكتبوا لنا بالتعليقات وين كمان، مين كمان بيعمل شاورما شامية زاكية.